ها، ومن هسه قلت لك بس يكبر اريده يمشي ويرافقني، فاتحة، عرس، بالديوان، حتى يعرف الحكم والعدل والاصول ويعرف يسولف بالديوان. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا. هلا. ابوي وحي كان ديوان ومطيحه قدام الوالد. افا. وانت تعرف ديوان ابن عمنا ومحسوب على الشيخ ناصح، ومرته تصير بنت خال امي، يعني كرامتهم من كرامتنا. وهسه ديوان خو ما راح ويا للمضيف؟ افا، ما خليته يروح، انا شنت يمه ولزمتك اسلامهم وطقيتهم كلهم. قلبك دير مالك، ترى هذا واوي وابنه انقص من عنده. ليش يمه؟ شنو احنا مو زلم؟ يتعدون علينا؟ لا ابويا، انا ما اقبلها. لا، انت ظل بالبيت وخلي عمي يحل السالفة. عفوا، ليش يا شوق؟ وش انا جراح؟ جراح ابن الشيخ ناصح، انا اخليهم هالشكل؟ انت اشتهيتها وياي يا جبارة. ابو حيد، انا جبتك هنا على مود نسولف براحتنا، وهذا الموضوع انا احلك اياه. شبوط شبوط. عمي تأمرني عمي. تعال تعال تعال. صار. الله يساعدك. هلا بشبوط، هاي كيف؟ شبوط. ها. اسمعني، اريد اطرشك بسالفة. قول، امر. ايه يا ديوان، هيك ويجيبونك هيك ساحلينك سحل. اخ، ايش راح اسوي بيك؟ راح اعلمك شلون تتطاول على شيخ جبارة. عاولكم شو ديوان ما ياكم؟ عاولكم ما تحجون، ايش فيكم؟ شنو مطالبين؟ شنو؟ احكي، ايش فيكم؟ ولك ما تحكي انت، احكي. عمي، ديوان ما اجى ويانا، لقينا جراح ببيت ديوان وهانا يا عمي. جراح بن ناصح، اذا ما اعلمك شلون تتطاول على زلام شيخ جبارة انا مو حيد. يلا ولكم، امشوا امشوا. شوف.